اختي حبيبتي هي بدها تتزوج وانا جبت لها معي شي طيب. اختي ورجيني وشك الحلو، بدي اشوف كيف طالعه. ليكي انا جبت لك كيكة طيبة لرفع معنوياتك، يلا افتحي تمك. اختي المفروض انها مناسبة سعيدة، بس دموعك بتقول عكس هذا الشيء. شو المشكلة؟ سعيدة؟ ماما وستي هن يلي مبسوطين، مو أنا. شو بتقصدي؟ أنت مو مبسوطة بهالخطبة؟ عن جد؟ وليش بدي انبسط؟ أنا ما بعرف شي عنه ولا شو بيشتغل، حتى أنت ما بتعرفي شكله أبداً. إيه صحيح أنا ما بعرفه، بس اليوم أول مقابلة وبكرة شوي شوي بتتعودي عليه. يلا هلأ انسي هالحكي وكلي هي. أنا ما بدي آكل شي ميت، أنت بتعرفي شو قال أبو للشاب اليوم؟ لا شو؟ بصراحة عجبتنا بنتكم كتير، وإذا أنتم موافقين هلأ على هي الخطبة لحتى أنت عم تحكي الحكي اللي أنا كنت بدي أقوله. أصلاً حفيدتي كتير محظوظة لأنه بدها تتزوج من عائلتكم. طيب معناها خلي الأمور تمشي حسب الأصول المتبعة بهالموضوع، رح نلاقي الوقت المناسب ونخليهم يعملوا الحفلة تبع الخطبة. قولي لي شو رأيك؟ أنا ما بعرف شي عن هذا الشاب ولا حتى بعرف شي عن العائلة تبعه، بس نحن سلمنا على بعض وصار بيناتنا اتفاق. هذا الشي ما بصير أبداً، أنا ما بقدر فوت بشغلة ما بعرف عنها شي. الوسيط قال لي إنه هن عيلة غنية. هلأ أهم شي لازم نعمله إنه نحن نحدد موعد الخطبة. ما رح يكون في خطبة. شو عم تقولي؟ اسمعيني منيح، إذا أنت رح تضلي هيك تحكي بطريقة سلبية رح تصير شغلات سلبية. العدو ما بيتمنى لعيلته هالشغلات. ليش أنت هيك عم تسببي لنا مشاكل؟ ستي أنا بقصد بهالحكي يلي بدي أقوله إنه ما بصير يخطبوا بهالطريقة بدون ما تتعرف على هالشاب. بصراحة أنا برأيي هي لازم إنه تشوفه للشاب وكمان تتعرف على عيلته، يحكوا ويتعرفوا ويتفاهموا. حتى أنا حابة كمان اتعرف على صهري بالأول. انتي ربيتيها لتكون عصرية وهلأ عم تنخطب بهالطريقة يلي كتير صارت قديمة. انتي شو عم تحاولي تقولي لنا؟ انه نحن عم نزوج مانو لأي شاب عم يجي يطلبها بدون ما نفكر بشي حتى؟ قولي. ضليت ساعتين عم بحكي مع السيد راج فاردان بهالخصوص وسألته عن الأمور اللي بتتعلق بعيلته. عنده شغل ممتاز بالأدوية وعيلته كتير كبيرة، ما فيهم ولا أي عيب. رفعتي ضغطي. ليكي ستي، الغلط موجود بكل مكان وكل الناس بتوقع فيه وما بيميز بين الغني والفقير أو الكبير والصغير. مو معقولة انتي شو هاي السلبية يلي عم تحكي فيها؟ تعالي حضرتك واسمعي شو عم تحكي، بدل مو واقفة ساكتة وعم تتفرجي، احكي معها وعقلية. راسي وجعني. ستي،